Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. دونك اليوم غادي نتلاقاو مع اول درس ديال الدوره الثانيه بالنسبه للتلاميذ اللي كيقراو فيزيك اون فرونسي حتى اللي كيقراو اون عرب غادي نستافدوا ان شاء الله مجموعين. والدرس الاول هو الحركه والسكون اون فرونسي لو موفمون اي لو روبو. دونك هذه هي البارتيه الاولى ديال الدرس الاول باسكو كاينه البارتيه الثانيه اللي كتهضر على لا فيتاس موين على السرعه المتوسطه. دونك نبداو بلا بارتي الاولى ديال لو كور اللي غتكون خاصه بلو موفمون اي لو روبو. شنو كنقصدوا بان موفمون، شنو كنقصدوا بان روبو؟ بالعربيه لو موفمون هو الحركه، يعني فاش كيكون عندنا واحد لو كور كيبان لينا بانه كيتحرك كيغير لا بوزيسيون ديالو، يعني كان في واحد البلاصه ولا في واحد البلاصه كنقولوا بان هذا لو كور راه اون موفمون. الا بان لي انا بعيني بان داك الجسم راه il ne change pas sa position، ما كيغيرش الموضع ديالو بقى في لو ميم بوين، كنقولوا بان هذا الجسم هذا او لو كور اي او روبو. او روبو يعني في حاله سكون. بون باش نفهموا شنو هو لو موفمون ولا شنو هو لو روبو ولا امتى كنقولوا ان كور راه او موفمون او اون موفمون ولا او روبو. دونك غادي نبداو بواحد لاكتيفيتي، بواحد التمرين تطبيقي اللي منه غادي نشرحوا هاد لابارتي هادي. دونك عطاونا ان بوس اللي ديجا دار لو ديبار منطلق، يعني هاد لو بوس راه اون موفمون يعني كيتحرك، والداخل ديالو il y a deux personnes. La personne B qui est assise sur une chaise، la personne B جالسه فوق واحد الكرسي، et il y a une personne C، واحد الشخص C شنو كيدير؟ ما بغاش يريح، يعني هنايا وسط البوس كيتزريط كنقولوا زعما كيقلب على شي بلاصه غادي اللور باش يقلب على اون بلاص. وعندنا على ليكستيريور على برا سور لا روت كاين واحد لا بيرسون ا، واحد الشخص ا اللي واقف دوبو يعني ما كيتحركش. الوغ لا كيسيون هي غادي نحدد واش لا بيرسون ا ولا بيرسون بي ولا بيرسون سي واش هما اون موفمون ولا او روبو، واش هاد الاجسام هادو واش كيتحركوا او لا ما كيتحركوش. باش نعطيكم واحد المثال قبل ما نشوفوا هاد لاكتيفيتي هادي، فاش كنقول لك مثلا فاش كتكون راكب مثلا في اون فواتور ولا فواتور غادا والشجر كيكون نورمالمون في الجنب ديال الطريق، غادي نقول لك انا كيفاش كيبان لك انت داك الشجر من الطوموبيل والطوموبيل غادا به، كيبان لك بان الشجر كيبعد عليك، كيبان لك الشجر بحال كيتحرك. دونك غادي نقولوا بان هذاك الشجر لي زارب راه هما اون موفمون بالنسبه لك انت اللي راك في الطوموبيل، حيت انت غادي في الطوموبيل شنو كيبقى يبان لك الشجر بانه كيرجع باللور. اما في لا رياليتي الشجر راه في بلاصتو، الا عيطتي على شي واحد واقف حدا دوك الشجر غتقول واش داك الشجر سي فغي كيتحرك، يقول لك لا، يقول لك الشجر راه في بلاصتو. دونك بالنسبه للشخص اللي في الارض اللي حدا لي زارب راه كيبانوا له الشجر راهم نورمالمون او روبو ما كيتحركوش. مي انت غادي في الطوموبيل كيبان لك بان داك الشجر كيرجع باللور غادي وكيبعد عليك، دونك كيبان لك انت بان داك الشجر راه في حركه او لا اون موفمون. انا غادي نفهم بان الا بغيت نقول واحد لو كور واش اون موفمون ولا او روبو كيخصنا نختاروا واحد المرجع معين، وهذاك المرجع كيتسمى لا ريفيرونس. ما يمكنش نقول ان هذا الجسم راه في حركه ونسكت او لا في سكون ونسكت، يقدر يكون هذاك الجسم يا اما اون موفمون ولا او روبو، لي دو يقدر يكونوا جوج حالات في نفس الوقت. يقدر يكون اون موفمون بالنسبه لواحد المرجع، يقدر يكون او روبو بالنسبه لمرجع اخر. دونك الجسم اللي كنشوفوا منه ولا الزاويه اللي كنشوفوا واش ليطا ديال داك الجسم اون موفمون ولا او روبو كيتسمى لو ريفيرونس او لا لو كو ريفيرونسيال، هو المرجع. بالتالي هاد لا بيرسون ا باش نعرفها انا واش في حركه ولا في سكون غادي نشوفها من لو بوس كيفاش كيبان لي الشخص ا، وغنشوف لا بيرسون ا من لا بيرسون ا يعني من بلاصتو كيفاش كيبان، وغنشوفوا لا بيرسون ا واش في حركه ولا سكون بالنسبه لا تير. فون يعني ضروري قبل ما تقول لي انت واش هاد لو كور واش اون موفمون ولا او روبو غتقول لي بارابور ا بالنسبه الى. دونك هاد الاجسام هادو اللي اختاريت هنا سو سون دي كور اللي هما سوليد، هما اجسام صلبه فوالا، كيتسماو لو ريفيرونس، كيتسمى المرجع. وبالنسبه لهادو اللي غنحدد الحاله ديالهم ليطا ديالهم واش اون موفمون ولا او روبو كيتسمى لو كور اتوديي، هو الجسم المدروس، هو اللي كنديروا له ليتود. دونك تبع معايا مزيان، شوف معايا لا بيرسون ا دابا. لا بيرسون ا بالنسبه للبوس لاحظ معايا هاد لا بيرسون ا الا كنتي انت راكب في لو بوس كيفاش غيبان لك لا بيرسون ا واش اون موفمون ولا او روبو. وتخيلها مزيان، لو بوس كان هنا وصل هنا وصل هنا وانت راكب فيه،
دونك ملي كنتي هنا شنو كيبان لك الجسم او لا بيرسون قريب ليك دونك فاش توصل هنا شنو غيبقى الا خرجتي راسك من الشارجور كيفاش غيبان لك لا بيرسون غادي وكيبعد الا وصل بك لو بيس هنا من لو بيس من هنا وشفتي لا بيرسون بعد عليك بزاف الا مشيتي هنا بعد عليك بزاف بحال كيبان لك راه كيرجع باللور مي هو اون رياليتي راه واقف في بلاصتو ولكن انت من لو بيس كيفاش غيبان لك لو بيس ملي يكون غادي غيبان لك بان لا بيرسون غادا تبعد عليك غادا وكتشونجي لا بوزيسيون ديالها بالنسبه لك في هذه الحاله غادي نقولوا بان لا بيرسون بالنسبه لو بيس راه اون موفمون دونك هنا كنجاوب يا اما في حركه او لا في سكون اون موفمون ولا او روبو لا بيرسون اللي واقف في هذه البلاصه هذه بالنسبه لا بيرسون بالنسبه له هو نفسه انا هو لا بيرسون كنشوف راسي كيفاش كيبان لي راسي انني واقف في نفس البلاصه جو نو شونج با ما بوزيسيون بالنسبه لي انا دونك غنقول في هذه الحاله بانني راه او روبو بالنسبه لي الا كنت انا هو لا بيرسون دوزو دابا لا بيرسون بارابور ا لا تيغ الا قلت لك كيفاش كيبان الشخص بالنسبه لا تيغ هي هذه ديال الارض لا تيغ هي هذه دونك هو لا تيغ وقف واحد لا بوزيسيون ما بين واحد الموضع وما بدلهاش دونك غادي نقولوا بانه ثابت بالنسبه للارض ما كيتحركش دونك الي او روبو سالينا دابا مع لو كور الاول هو لا بيرسون نشوفوا دابا ليتود ديال لا بيرسون بي لا بيرسون بي شنو لنا في التمرين elle est assise جالس فوق واحد لاشاز ولو بيس غادي به مزيان دابا غنشوفوا الحاله ليطا ديال لا بيرسون بي بالنسبه لو بيس الا دخلتي انت من الداخل ديال لو بيس وشفتي من الزاويه ديال لو بيس كيفاش غيبان لك الشخص بي كيفاش غيبان لك جالس في الكرسي واش كيبدل البلايص واش كان جالس في هذا الكرسي ولا هنا ولا هنا ولا الكرسي غادي كيتحرك به لا الكرسي هنا وانت وسط لو بيس كيبان لك جالس في لا ميم شاز دونك ما كيغيرش لا بوزيسيون ديالو دونك كنقول لا بيرسون بي اي او روبو بارابور او بيس لا بيرسون بي توجور ولكن في هذه الحاله غنشوفها بوغ لا بيرسون ولا بارابور لا بيرسون كيفاش كيبان هذا بالنسبه لهذا دونك هذا غادي يشوف بان الشخص بي هنا ملي غيوصل لو بيس غيبان له هنا ملي غيوصل لو بيس هنا غيولي لا بيرسون بي غتولي هنا لو وصل لو بيس هنا يولي لا بيرسون بي هنا دونك الشخص غيبقى يبان له بان لا بيرسون بي غادو كتغير لا بوزيسيون ديالها دونك لا بيرسون بي اي اون موفمون بارابور ا لا بيرسون دونك سي اون موفمون toujours la personne B par rapport à la terre دابا غنشوفوا هذا بالنسبه لا تيغ هي هذه ديال الارض فاش كان هنا راه وصل يعني كان الموضع ديالو هنا هذا راه اون موفمون لو بوس يعني ماشي بالضروره غيبقى هنا بالنسبه للارض دونك فاش يوصل لو بوس هنا غيولي لا بيرسون بي هنا غيولي لا بيرسون بي هنا دونك il va changer لا بوزيسيون ديالو بالتالي غادي نقولوا باللي لا بيرسون بي اللي راكب في لو بوس راه اون موفمون par rapport à la terre donc c'est en mouvement لا بيرسون سي شنو هما المعلومات اللي عطاونا في لاكتيفيتي قالوا لنا بانه il marche كيتمشى dans le bus à l'intérieur du bus il cherche une place كيقلب على شي بلاصه دونك هاد لا بيرسون سي غادي نشوفها اولا من داخل البوس من البوس من الداخل هو كيبان بانه وصل البوس مازال ما قالش كيتمشى دونك غنقولوا il est en mouvement la personne c'est au mouvement par rapport au bus بالنسبه الى الحافله لا بيرسون سي توجور par rapport à la personne A دونك لا بيرسون A هنا بان له شخص سي هنا شويه شخص سي غيولي هنا شويه شخص سي غيولي هنا شويه شخص سي غيولي هنا دونك غنقولوا بان لا بيرسون سي est en mouvement par rapport à la personne A اللي على برا بالنسبه لا بيرسون سي نشوفوه par rapport à la terre لا تيغ هي هذه دونك ها هو هنايا فاش غيوصل لو بوس هنا غيولي هنا شويه غيولي هنا شويه غيولي هنا دونك سا بوزيسيون شونج يعني كل ما لو بوس غادي كيتمشى غيبقى يبدل الموضع ديالو فوق الارض دونك غنقولوا لا بيرسون سي كيفاش كتبان بالنسبه لا تيغ كيفاش الحاله ديالها سي اون موفمون لا كونكلوزيون اللي خصني نخرج بها سي كو pour déterminer ou bien pour décrire un objet واش هو au repos ou là en mouvement d'abord il faut choisir le référence باش تقول لي هذا الجسم هذا في حركه او في سكون خصك تختار واحد الجسم مرجعي هو داك الزاويه اللي كتشوف انت داك الجسم
مفهوم؟ عاد من بعد الا بان لك بارابور للريفيرونس، مثلا انا هو الريفيرونس كيبان لي هذاك الجسم il change sa position ولا sa position change، الموضع ديالو كيتغير بالنسبه لي انا، غادي نقول il est en mouvement par rapport à moi. الا كنت انا هو المرجع والجسم اللي قدامي sa position ne change pas، الموضع ديالو لا يتغير، غادي نقول بان داك لوبجي او لا داك لا بيرسون il est au repos، هو في حالة سكون بارابور ا موا. هنا غادي نقول بأن لي دو نوسيون لو موفمون اي لو روبو هما دو نوسيون غولاتيف، يعني هما مفهومان نسبيان، ما كنقدروش نقولوا هذا الجسم راه اون موفمون ولا او روبو ونسكتو، ولكن ديما كنسبوه لواحد المرجع لواحد الريفيرونس، بالتالي كاينه واحد لا ريلاسيون ديال الغولاتيفيتي ما يسمى النسبيه. مفهوم؟ Alors, maintenant, on va نشوفوا la trajectoire. La trajectoire هو المسار en arabe. كتعريف بسيط ديالو est l'ensemble des positions successives occupées par ce point au cours du temps. نعطيك مثال ونشرح لك لا ديفينيسيون. فاش كتكون غادي في البحر، في داك البلايصه اللي كتكون فازقه ما بين البلاصه الناشفه وما بين الماء، وكتكون كتمشى تمايا، كتكون غادي كتمشى وكتوصل لواحد البلاصه. بغيت نعرف انا انت اللي تمشيتي منين دزتي، شنو هما البلايص، شنو هما لي بوزيسيون، شنو هما المواضع اللي دزتي منها. كنمشي لدوك العفطات ديالك وكناخذ خط وكنبدا نصل ما بين العفطه والعفطه. دونك فاش كنرسم داك الخط، داك لا لين اللي كتكون نورمالمون كونتينيو، داك الخط المتصل، هذاك الخط اللي كنحصل عليه يعني الطريق اللي دزتي منها كتسمى بالعربيه المسار، اون فرونسي كتسمى لا تراجيكتوار، يعني هما دوك المواضع او دوك الاثار المخلفه من طرف واحد الجسم متحرك. فوالا دونك شنو هو لا تراجيكتوار؟ هما مجموعه لونسومبل دي بوزيسيون سكسيسيف، دوك المواضع المتتاليه المتتابعه اوكوبي بار سو بوين اللي شغلها واحد الجسم متحرك او كور دو طون، يعني بحال كنقولوا هما دوك البلايص اللي كيدوز منها واحد الجسم اللي كيكون موبيل، يعني هنا كنهضروا على الجسم المتحرك ماشي الجسم ايموبيل اللي كيكون ساكن. فوالا دونك هنا خصنا نميزوا ما بين ثلاثه ديال الانواع ديال لي تراجيكتوار، اللي هي لا تراجيكتوار ريكتيلين، لا تراجيكتوار سيركولير اي لا تراجيكتوار كيرفيلين. اون عرب هناك مسار مستقيمي، دونك ريكتيلين هي مستقيمي. حتى الناس اللي كيقراو الفيزيك هذا العام اون عرب خصهم يستافدوا من هذا الفيديو هذا، علاش؟ حيت غينفعهم العام الجاي في الفيزيك ملي غيكونوا علميين غيقراو كلشي اون فرونسي، وهاد المصطلحات غينفعوك من دابا الا كنتي فاهمهم. تراجيكتوار سيركولير جايه من لو سيركل يعني دائري، دونك انا ملي كيكون عندي مسار دائري. تراجيكتوار كورفيلين هو مسار منحني، دونك غادي نشرحوا كل نوع ديال المسار على حده افيك ان اكزومبل باش تفهموا مزيان. دونك سيت فواتور لورسكال سو ديبلاس، فاش كتبقى تنقل كتكون غادا كتحرك في ان سيغتان طون غتوصل هنايا، دونك فاش غتوصل هنا فوالا، من بعد عاوتاني غتوصل هنايا. هادو هما البلايص مثلا اللي غدوز منها. الا خديت ان بوين من لا فواتور، واحد النقطه مثلا، هاد النقطه هادي فاش غتوصل الطوموبيل هنا غتولي هاد لو بوين هنا، ملي غتوصل الطوموبيل هنا يكون داك لو بوين هو هذاك. الا قلت لك رسم لي لا لين اللي كتغولي ليا هاد لي بوين، غنحصل على اون دغواط. الا درت وصلت ما بين هاد النقط هادو اللي كينتميو للطوموبيل، اي نقطه خديتيها وهي الطوموبيل غادا كتحرك، فغادي تحصل على واحد الخط اللي مستقيم اون دغواط. في هاد الحاله ملي كيكون عندي لي بوزيسيون اللي كنجمع بيناتهم باون لين وكنحصل عليها دغواط، كنقولوا بان لا تراجيكتوار اي ريكتيلين، يعني هكا كنجوستيفي لا ريبونس ديالي. عندي ان اسانسور، واحد المصعد، هذا المصعد هذا غيكون غادي نحو الاعلى، ياك ان سيغتان طون غادي يوصل هنا مثلا، هذا هو المصعد ديالنا منين غيوصل. ناخذ ان بوين هنايا ا، لو بوين ا غيوصل هنايا. الا خديت ان بوين بي من المصعد من هنا، المصعد غادي يوصل عاوتاني هنايا. دونك الا قلت لك سير ليا ما بين النقط اللي غيدوز منها نورمالمون هاد النقطه ا، دونك غادي نحصل على واحد لا لين لي دغواط، حتى انا غنحصل على اون لين دغواط. ولا خديت ان بوين من هنا ولا من هنا حتى غنحصل على اون لين دغواط. وكنقولوا في هذه الحاله راه حنا عندنا ان تراجيكتوار ريكتيلين من طرف لاسانسور.
هنا التلاميذ كيسحب لهم بان ريكتيليل هي دائما فاش كتكون الجسم غادي هكا افقيا، راه يقدر يكون اوريزونتال يقدر يكون فيرتيكال. ليسونسيال هو ان اي نقطه خديتيها من داك الجسم المتحرك وشفتي المواضيع ديالها وصلتيهم لواحد الخط وعطاك خط مستقيم اون دروات، كنقولوا هنايا تراجيكتوار ريكتيليل مسار مستقيم. ناخذ مثال، الا خديت اورلوج، اورلوج هي ساعه ديال الحيط، ساعه حائطيه كيكونوا فيها لي زيغوي، لي زيغوي هما العقارب ديال الساعه، لي زيغوي دو لورلوج. هاد ليغوي هذا انا خديته في ان سيغتان طون غادي يوصل هنايا، منين غيوصل هنايا دونك كان هنا غيولي هنا، شويه غيولي هنا، شويه غيدوز من هنا، شويه غيدوز من هنا. الا قلت لك رسم لي المسار اللي غادي يدوز منه هاد العقرب ديال الساعه، دونك غتصير ما بين هاد النقط المتتاليه اللي غادي يمر منها العقرب ديال الساعه، غنحصل على واحد المسار اللي هو مستقيمي، وغنقولوا بان لا تراجيكتوار ديال لي زيغوي ديال لورلوج، مسار ديال عقارب الساعه فهو واحد لا تراجيكتوار لي سيركولير، هو مسار لي دائري. ناخذ نقطه من هنايا، نقطه من هنا، نقطه من هنا، نقطه من هنا، نقطه من هنا، دونك فاش غادي يعني كتنتمي لهاد العقرب ديال الساعه، دونك فاش غادي نصيد بيناتهم بواحد الخط غنحصل على واحد الخط اللي هو دائري، دونك ان سيركل. دونك في هذه الحاله كنقولوا عندنا لا تراجيكتوار سيركولير. في المثال الاخير لا تراجيكتوار كورفيلين هي مسار منحني، اللي كنقولوا منحني يعني عشوائي. فإلا عطيت مثلا فراشه ان بابيون ولا اون بابيون واحد الفراشه وقلت لك هي نورمالمون البابيون فولتيج دون ليسباس ترفرف في الفضاء، شنو هو المسار اللي غدوز منه؟ فالفراشه تقدر تمشي هكا تمشي هكا تهبط تطلع، يعني واحد رسمنا واحد المسارات اللي هي عشوائيه. عطيتكم مثال هنا، دونك الفراشه دازت من هنا وصلت لهنا، طلعت من هنا دازت من هنا، دونك الا مشيت بغيت ارسم داك لا لين كونتينيو اللي غيدوز منها هذا البابيون غادي نحصل عليه ما هو اون لين دغوات، ما هو كوم ان سيركل، دونك المسار ديالو ولا الخط كيكون عندنا عشوائي. في هذه الحاله كنقولوا بان لو موفمون ديال البابيون كينتج عليه واحد الخط، واحد التراجيكتوار اللي هي كورفيلين. ودابا غادي ندوزو باش نشوفوا لا بارتي الاخرى في هذا الدرس ديال لو موفمون اي لو روبو اللي هي لي تيب دو موفمون. الوغ دابا غادي نشوفوا لا بارتي ديال لي تيب دو موفمون. ملي كنقولوا لي تيب دو موفمون هما انواع الحركه. في السؤال كيجي كيقول بريسيز لو تيب دو موفمون ولا كيري لو تيب دو موفمون. نسال ليا دابا لا تراجيكتوار، كنهضروا على نوع الحركه، الجسم كيتحرك كيداير النوع ديال الحركه ديالو. كاينين جوج ديال الانواع، اللي هي لو موفمون دو روتاسيون حركه دوران ولا حركه دورانيه، اللي هي لو موفمون دو ترانسلاسيون هي حركه ازاحه. فوالا دونك نبداو نشوفوا امتى كنعرفوا بان عندنا حركه دوران. حركه دوران خدينا واحد المثال هو خدينا واحد المدوره. هذه المدوره هي فاش كنتي باقي صغيور كان كيديك باك لافوار البلاصه ديال الالعاب وهذه كتكون في الارض. تخيل معايا كتكون في الارض بحال هكا وكيكونوا فيها يا اما ماطر ولا بيكالات اولا كيكون هكا عودان ولا شي حاجه وانت كتركب وهي كتبقى تدور بك. مزيان دابا انت راك راكب هنا وصلتي هنا وصلتي هنا وصلتي هنا، ودائما هاد المدوره هذه كيكون عندها واحد لاكس هنايا. هاد لاكس هذا كيتسمى اكس محور دو روتاسيون، يعني واحد لاكس كدور عليه هاد الحلبه هذه كلها كتسمى اكس دو روتاسيون، يعني هو لو سونتر، هو محور الدوران. تبع معايا مزيان. الا خدينا هنايا واحد لو سيغمون ولا خدينا مثلا واحد الفيكتور، خدينا ا بي، لاحظ معايا ا بي، وخدينا عاوتاني ا بي هنايا، دونك ا كانت هي اللي القدام هنا وبي هي هاتي. مزيان. عاوتاني ا غتكون هنا، بي غتكون هنا، ا غتكون هنايا وبي هنايا. دونك لاحظ معايا الا قلت لك كومباري ليا كيفاش كتبان لك، كيفاش كيبانوا لك هاد لي سيغمون. هاد لي سيغمون هنا، هاد لو سيغمون اولا هاد لو فيكتور الاتجاه ديالو هو هذا، لا ديريكسيون ديالو هي هادي، هذا لو ديريكسيون ديالو هي هادي. في هاد الحاله لا ديريكسيون الاتجاه هو هذا، في هاد الحاله الاتجاه هو هذا. يعني هنا كيكون عاطي ملي كتكون راكب كتكون كتشوف هادشي اللي قدامك هنا، ملي كدور كتشوف هادشي اللي كاين هنا، ملي كدور كتولي تشوف شي حوايج لهيه، ملي كدور كتولي تشوف شي حوايج لهيه. يعني الاتجاه ما ثابتش، لا ديريكسيون
pendant la rotation n'est pas fixe ماشي fixe. Donc ملي كيكون عندي لي ديريكسيون كيتغيروا ليا كنقولوا بان هذا سي ان موفمون دو روتاسيون. ولا روتاسيون قلنا دائما كيكون عندنا واحد لاكس. الا خدينا مثلا هذه النقطه هذه بي، هذه النقطه هذه بي ها هي كاينه هنا هي هذه، وإلا جمعت ما بين هاد النقاط هادو اللي هما نقاط بي، دونك هنا الشكل ديالي راه ماشي صحيح 100%، راه غير تقريبي كنرسم غير باليد ديالي. دونك الا خديت غير ان بوان من هاد لو كور هذا اللي كيدور فهو غيرسم ليا واحد المسار اللي هو دائري، وهاد النقطة هادي غدور حول لو ميم سونتر. الا خديت هاد النقطة هادي عاوتاني ها هي هادي اللي لقدام هنا، ورسمت رسمت المسار ديالها التراجيكتوار ديالها، غادي نحصل على واحد سيركل، وهذاك السيركل عنده عاوتاني لو ميم سونتر. في هذه الحالة كنقولوا راه عندنا موفمون دو روتاسيون. اجي نشوفوا دابا شنو هو موفمون دو ترانسلاسيون. نعطيك مثال، كاين موفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين هو حركة ازاحة مستقيمية، موفمون دو ترانسلاسيون كورفيلين هي حركة ازاحة منحنية، موفمون دو ترانسلاسيون سيركولير هو حركة ازاحة دائرية. الا خدينا هذا لوبجي هذا الشيء هذا وشديته كان هنايا وبقيت غادي كنحركو حتى لهنايا، او لا شديته وحركته في هذه الطريقه هذه، هذه الحركه هذه هي حركه ازاحه مستقيميه. راني زحته بدلت المكان ديال هذا المثلث ولكن وفق مسارات هي مستقيميه، سواء هكا افقيا او لا هكا عموديا. هكا راه بحال درت الحركه ديال المصعد. دونك هذا المصعد هذا ملي غيكون طالع في ان سيغتان طون غادي يوصل هنايا، في ان سيغتان طون غيوصل هنايا. الى غير ذلك الا خديت غير نقطه، خديت غير نقطه من لهنايا، نقطه من هذا المصعد هذا، ووصلت بيناتهم بخط اللي هو متصل، غنحصلوا على مسار اللي هو مستقيمي. غنقولوا باللي هذا لاسونسور كاين النوع ديال الحركه ديالو سي ان موفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين. الا خدينا واحد سيغمون ا بي، ها السيغمون ا بي ديالنا، القطعه ا بي، القطعه ا بي ديالنا، اش كنلاحظ بان هذا القطع ا بي كيفاش دايرين باراليل وعندهم لا ميم ديريكسيون. حيتاش باراليل؟ هنا ما عندناش هادو باراليل، مره كانت عندنا القطعه هكا، مره هكا، مره هكا، مره هكا، دونك ما متوازيينش. فاش كتكون عندي ازاحه ترانسلاسيون ضروري الا خديت ان سيغمون من واحد لوبجي هو كيتحرك، دونك كيخص هذوك لي سيغمون يكونوا باراليل اونتر او، يكونوا متوازيين مع بعضياتهم. الا خدينا المثال الثاني ديال التليفيريك، هذاك اللي كيكون في الثلج، كتكون راكب هنايا كيبقى طالع بك في الجبل، يعني من لو بي حتى لو سومي، دونك كتبقى غادي بحال هكا. الا خدينا غير واحد النقطه هنايا، نفس النقطه فين وصلات هاد النقطه ديال وصلت مع هاد النقطه هادي، غنحصل على واحد المسار اللي هو كيفاش داير منحني، يعني عشوائي، ما هو مستقيمي ما هو دائري. وهنا عاوتاني علاش هي ترانسلاسيون، حيتاش الا خدينا ا بي اللي هي سيغمون هنا، خدينا سيغمون ا بي هنايا، خدينا سيغمون ا بي هنايا، غنلاحظ بان عندهم لا ميم ديريكسيون، وكنلاحظ بان هاد السيغمون راهم باراليل، وهاد السيغمون راهم باراليل. دونك هادي راه سي اون ترانسلاسيون، ولكن ترانسلاسيون هنا كورفيلين. علاش؟ حيتاش ما كيمشيش وفق واحد المسار اللي مستقيمي ولا دائري، ولكن داك المسار اللي كيمشي منه هو منحني عشوائي. بالنسبه للترانسلاسيون سيركولير، حركه ازاحه دائريه، بحال داك المثال ديال مدينه الالعاب اللي كتركب فيها بحال هكا وكتبقى تدور بك بحال هكايا. دونك يلاحظ معايا هنايا الا خدينا مثلا ان سيغمون ا بي هنا، ان سيغمون ا بي هو هذا توجور، لو سيغمون ا بي غيكون هو هذا، ولو سيغمون ا بي هنا غيكون هو هذا، في وضعيات مختلفه، يعني في وصلات هذه المقصوره هذه. لاحظ معايا الا شديت هاد لي سيغمون ا بي كنلاحظوا بانهم باراليل اونتر او، وعندهم نقدروا نقولوا هنا لي سيغمون كونسيرف لي ميم ديريكسيون، كيحافظوا على نفس الاتجاهات. كاين التلاميذ اللي نورمالمون ما كيميزوش ما بين موفمون دو ترانسلاسيون سيركولير و موفمون دو روتاسيون. هنا اول حاجه كيكون عندنا اكس دو روتاسيون، واي نقطه خديتها من هذا لو كور كترسم لي واحد المسار الدائري اللي نورمالمون عنده نفس نفس المركز، كدور نحو نفس المركز. وبالنسبه لي سيغمون هنايا ما كيكونش عندهم لا ميم ديريكسيون. باغ كونطخ هنايا هاد لي سيغمون ديالي كيكون عندهم لا ميم ديريكسيون، نفس الاتجاه،
مفهوم. ونورمالمون الى مثلا شديت هاد النقطه، دونك الا كان عندي هذا هو المركز ديال هاد المدوره، الى شديت نقطه ا بي ورسمت المسار ديالها غادي نحصل على مسار اللي هو دائري، ولكن واش عندها لو ميم سونتر؟ لا. الى رسمت عاوتاني المسار ديال النقطه ا هو هذا، واش غيكون عندها لو ميم سونتر اللي هو هذا؟ لا، غيكون هاد النقط هادو اللي كنسميو لو كور غيكون عندهم ان سونتر ديفيرون كيختلف. اما هنا اي نقطه خديتيها ورسمتي المسار ديالها فهي كتدور حول اوتور دو ميم سونتر. والقضيه اللي تقدر تبقى تجوستيفي بها هنا يتعلل بها الجواب هو ان لي سيغمون هنا كيكون عندهم لا ميم ديريكسيون، مفهوم، وكيكونوا باراليل اونتر او. هنا لي سيغمون ما كيكونوش عندهم لي ميم ديريكسيون. وبالنسبه واش باراليل ولا لا، هنا هاد لي سيغمون هادو ماشي باراليل اونتر او. دونك هذا سي ان موفمون دو روتاسيون وهذا سي ان موفمون دو ترانسلاسيون سيركولير. وهكا غادي نكونوا سالينا هاد لو كور ديال لو موفمون اي لو روبو. ما تنساوش ديروا لايك الفيديو وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم.